عزيزي الطالب، هنيئا لكم نجاحكم في شهادة البكالوريا دورة جوان 2021. معكم الأستاذ الدكتور جيرو زهير، مسؤول ميدان علوم الطبيعة والحياة، جامعة 20 أوت 1955 بسفيكيدا. عزيزي الطالب، إذا اخترت ميدان علوم الطبيعة والحياة بجامعة سكيلا فإنك ستدرس سنة أولى جزء مشترك وفقا لنظام LMD. ستدرس سداسيين، وتدرس في السداسي الأول مجموعة من المقاييس وهي: 1. الكيمياء العامة والعضوية. 2. بيولوجيا الخلية. 3. الإحصاء الرياضي. 4. الجيولوجيا وعلم الأرض. 5. تقنيات التواصل والتعبير. 6. مناهج العمل ومصطلحات. 7. التاريخ العالمي للعلوم البيولوجية. كما ستدرس في السداسي الثاني مجموعة أخرى من المقاييس وهي: أولا الديناميكية الحرارية وكيمياء المحاليل. ثانيا بيولوجيا النبات. ثالثا بيولوجيا الحيوان. رابعا فيزياء. خامسا تقنيات التواصل والتعبير. سادسا علوم الحياة والتأثيرات الاجتماعية والاقتصادية. وسابعا مناهج العمل ومصطلحات. نتحدث الآن عن كيفية الانتقال من السنة الأولى إلى السنة الثانية. يعتبر الطالب ناجحا إذا تحصل على 60 رصيدا بين السداسيين الأول والثاني، كما يعتبر ناجحا إذا تحصل على معدل يساوي أو يفوق 10 على 20 متوزعة بين السداسيين الأول والثاني، كما يعتبر ناجحا إذا تحصل على عدد من الأرصدة يساوي 30 أو أكثر، ولكن في هذه الحال سيكون ناجحا لكن بديون. نتحدث الآن عن عملية التوجيه. تقوم اللجنة القائمة بترتيب وتوجيه الطلبة إلى توجيههم إلى السنة الثانية في إحدى الشعب التالية: 1. علوم بيولوجية. 2. شعبة بيئة ومحيط. وثالثا شعبة العلوم الفلاحية. وتتم هذه العملية وفق بطاقة الرغبات التي يملأها الطالب عند نهاية كل سنة قبل عملية التوجيه. وثانيا تتم هذه العملية وفق المعدل العام للترتيب الخاص بكل طالب، ويتأثر هذا المعدل بمدى دخول الطالب للدورات الاستدراكية وكذلك التأخرات الدراسية. عزيزي الطالب، لمزيد من المعلومات عليك الاطلاع على الفيديوهات المخصصة لكل شعبة على حدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.